يلا حيهم، وصفتي هذا اليوم كيفية عمل كبسة بالدجاج بأبسط وألذ طريقة. تابعوا الفيديو للأخير. بالبداية نحتاج إلى كاسة طماطم مقشرة ومقطعة مكعبات صغيرة، كاسة فلفل أخضر مفروم ناعم، كاسة جزر مبشور، كاسة بصل مفروم ناعم، 3 حبات نومي بصلة، ورق غار عدد 3، 6 حبات هيل، 6 حبات قرنفل، ثوم مقطع شرائح. بهارات عبارة عن ربع ملعقة صغيرة زنجبيل، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، نصف ملعقة صغيرة كركم، نصف ملعقة صغيرة بهارات كبسة، ملعقتين كبيرة معجون طماطم، نصف كاسة زبيب، ومكسرات محمصة، لوز وفستق. وأهم مكون دجاج مقطع، الكمية حسب الرغبة. هسا نجي على طريقة العمل. طبعا نحتاج إلى جدر واسع تخليه زيت، وبعدين نضيف البصل والثوم ونهمس نهمس نهمس إلى أن يذبل البصل. نضيف الجزر والفلفل الأخضر ونهمس لمدة دقيقتين. بعدها نضيف الطماطم ولازم تقشروها تطلع أطيب. صحيح تاخذ وقت وتعب، بس إلى اللي يريد الأكلة تطلع طيبة ومرتبة لازم يصبر على التعب. والمهم هسه راح نضيف كل المطيبات: ورق الغار والنوم بصل والفلفل الأسود، ملح، كركم، بهارات كبسة، زنجبيل، معجون طماطم، ونهمس لمدة دقيقة. بعدها نضيف قطع الدجاج ونهمس زين ويا الحميسة حتى تاخذ الطعم والنكهة لمدة 5 دقائق. بعدها ضفت مي حار ويترك لمدة نصف ساعة إلى أن يستوي الدجاج. راح أستغل الوقت وأسوي أحلى ولذ دقوس أو صلصة اللي تقدم ويا الكبسة، وهي عبارة عن 3 فصوص ثوم، طماطة عدد 1، فلفل حار عدد 1، نصف بصلة. توضع في الخلاط ونضع فوقها ملح ملعقة كبيرة، معجون طماطم ملعقة كبيرة، خل ملعقة كبيرة زيت، وتخلط بالخلاط جيدا. وبعدين نخليهم على النار حتى يسخن وأي سواد تبخر وبس. صلصة لذيذة سريعة تقدرون تحتفظون بيها بالثلاجة إلى أن تستوي الطبخة. هاي بعد نصف ساعة استوت الدجاجات، راح نطلعها ونشويها بالفرن. أما الشوربة راح أضيف التمن فوقاها والزبيب. وهسه الدجاج أخذ لون قرمزي حلو والتمن استوى. راح أخلي على النار هذا لمدة 20 دقيقة. هسه وقت التقديم. تحبون تقدموها نفس طريقتي أو بأي شكل انتو تحبوها. جابوا طريقتي بعمل كبسة ما راح تندموا، وتجربة خير وبرهان. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تعجبكم هاي الكبسة. هاي الكبسة كل سريعة وكل سهلة. لا تنسوا الاشتراك في قناة، في اشتراك، لايك وشير. في امان الله وعوافي على القلب.